جمال هاي الدواسات ايش قد حلوة ولطيفة، وخلناكم يا تكون قطعتين بهالشكل. شوفوا جمال النقشات الحلوة اللي توفرت، وهواي نقشات ثانية مختلفة وحلوه، بعد جمال الالوان مالتهم. تقدرون تختارون الدواسه اللي تعجبكم وتناسبكم. تعالوا بعد خل اوريكم هاي الشراشف اللي تكون بهالشكل، طبعا موجود ابو النفر وابو النفرين، طبعا هذول يكونون اللاستيك، اسعارهم مختلفة، كل موديل وسعره، اكو ب9، اكو ب5.5، اكو ب7.5، حسب ما انتم يعجبكم ويناسبكم. هواي نقشات حلوة ومختلفة. بنفس الوقت تتوفر عندنا هاي الوجوه المخاديد اللي تكون بهالشكل بسعر 5. شوفوا جمال النقشات، هواي نقشات حلوة، وحتى خامات الحلوة ما ينشقن بسرعة بالغسل، ترى كل زينات. بنفس الوقت خل اوريكم جمال هاي اطقم الصلاة للاطفال، كلش حلوة ولطيفة بسعر 6000 فقط، وفرت هواي الوان حلوة. هم تعالوا خل اوريكم جمال هاي الالوان اللي موجودة بالمناشف والخاوليات، تقدرون تاخذوها set كامل، يعني المنشفه والخاولي نفس اللون، تقدرون تاخذون كل قطعه حسب ما انتم تحتاجون وتريدون. هم وفرناكم هاي وجوه المخاديد الحلوة، اذا تحبون تغيروها فاكيد راح تلقوها موجودة عندنا، بنقشات كلش حلوة ومختلفة، بخامات تجنن وبالوان كلش حلوة. هم تعالوا خلينا نوريكم شنو هاي الجمال هنا اليوم، الالوان ترى كلش حلوة الالوان، تقدرون تختارون اي لون يعجبكم. حبيت الاصفر والاحمر، كيفكم شوفوا انتم شو يعجبكم، خامتهم حلوة وكلش الوانهم لطيفة واسعارهم جدا مناسبة. اختاروا اشياء اللي تعجبكم وتناسبكم، اكيد احنا نقدر نوفر لكم اي شيء تحتاجونه.